تعاملي بالقصور والتقصير. يوم كاد النضال كلاما ويوم كاد الكفاح تجارا، فإذا ما زدت الزد وتحول الكلام إلى رفاق وانتفض شعب فلسطين، كشفت يا بيروت عن صدرك وكنت السباقة بين عواصم العرب. حاولوا قهرك يا بيروت، حاولوا تزوير هويتك، حاولوا تزييف انتباهك، حاولوا تحويلك عن عروبتك، فكنت يا بيروت اقوى من القهر، اقوى من التزييف، اقوى من التزوير. فاذا بك يا بيروت بعد ضياع القاهره تلعب العروبه في دنيا العرب. يا اهلنا في بيروت، يا من فتحتم لنا الصدور قبل الدور، يا من احترمتم المرابط الفلسطيني وراء العيون والجفون، ها انتم اليوم بفرائضكم المقاصديه تقفون بكل الكبرياء بكل العنفوان، تتحدون قبل العدو عواصم ما زالت في غياهب النوم. بيروت تنتظر اليوم لأي ذكرى وبأية مناسبة، إنه يوم الأرض، وما أدراك ما يوم الأرض. بسم الله الرحمن الرحيم، وإذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت